كيفاش بدات الرحلة ديالكم؟ الرحلة ديالنا قبلتنا واحد الليلة في مارينا عادي، في الصباح فطرنا مع بعضنا الاخوان، اصدقاء ديالنا اللي مفقودين، اخ سلمان واخ حميد واخ ريف وصل الوسطى ديالهم عادي. في الصبح عملنا فطور، خرجنا دينا شي بركة اذا تخرج ناكلو تما في اللانشا، قلنا اللانشا، جمعنا المسائل ديالنا، توكلنا على الله، دخلنا وقفونا la marée، شافونا la carte ديالنا، تينا لا بوينتاونا كاملين بينا الجيز ديالنا كانوا عندنا في قانونية. امور قانونية، يمكنش انا تخرج مارينا وتينا. الحمد لله كان عندنا الجيز ديالنا كاملين، دخلنا الحمد لله، دخلنا داخل مارينا، طهرد مارينا شي كيبان لنا، نزلنا ديك الخطاب اللي كيهود الماء نزلناه، بدينا كنعوموا عادي اخي صدام، كنعوموا بحال ايها الناس، كنعوموا بحال الله. صارت لنا كامل، صارت حامد في الاول بدا كيعوم طلع، بحال الله صارت لنا الضربة الثانية، صارت لنا اربعة بينا، صارت عادي اربعة بينا، صارت لنا واحد اللقطة بحر تلون بينا، ما فهمنا والو. ديك اللحظة كتعوموا normal مع بعض؟ هاي 10 مثلا، نقولوا حنا 5 متر بينا وبين اللانشا، كنعوموا عادي، كنعوموا بحر تقلب بينا داكشي. ما حنا بحال كنقول انا عبد ربه، داكشي كنت كنشوفو في السوشيال ميديا، الريح وبحال بدا كيدور بينا كضرب، انا ترجعين بلاصتك تحرف لك. مسكين سلمان، نتمنى الله عز وجل ان يكون عليه شي اخبار ان شاء الله يا رب الحبيب، لا حول ولا قوة الا بالله. مسكين هو بينو وبينو شي 10 متر بين اللانشا، انا يرجع مسكين يجيب لنا الجيز، وانا يرانكي اللانشا يجي يهزنا. حامد مسكين الخلعة وهذاك وديك الريح، اللانشا كتمشي وتجي في هذيك اللعبة اللي في هو دا والو، واحد الريح تبارك الله، راه غضب الله عز وجل. وهذا صافي حنايا شنو منا ثلاثة بينا بقينا، سلمى رجع مسكين يرجع يجيب لنا يرانكي اللانشا ويجيب لنا الجيليس عادي، جيت كانوا عندنا خمسة تما. واحد اللحظة كان حنا صافي، حنا حسبنا وصلنا حتى ما كذا، بقينا ثلاثة بينا، انا عبد اللطيف اخريف وسليمان دهدو عادي، كان مع بعضياتنا كنقاوموا الريح كيدينا كنقاوموا، قلنا غنخرجوا. عبد اللطيف مسكين زاد هو الاول ماشي وحنا مورا، حنا ماشي حنا بعضياتنا. واحد اللقطة جات واحد بحال شي حاجة بحر ترون مرة، والريح كيضربنا في وجهنا، وبحر ماشي انا كيخرجنا نتشادي، كيدخلنا لداخل. حنا هادشي اللي كان كيبان لكم في ديك اللحظة، كان كيبان لنا تشادي، كان كيبان لنا رانا كيبان، ولكن ملي دخلنا مابقاش كيبان لنا تشادي، وكنضربوا ساعة علينا كاملين، كنسلموا الله، سلمنا راسنا الله عز وجل، كلشي كيشهد. عبد اللطيف مسكين الله يذكره بالخير، انا واحد الانسان كيشهد كيقول قول اشهد ان لا، اسامة كيقول لي قول اشهد ان لا اله الا الله، اخي يصبر، كنقول انا صافي سلمت الله راسي الله عز وجل. وسليمان بوبراني كيقرا القران، سليمان بوبراني كيجمعنا، اجي ولا الدراري يصبروا غنخرجوا غنصبروا. جات واحد حماريه كدورنا صافي، لانشا مابقاتش كتبان لك، لانشا بدات كتبان لنا شوية، واحد اللحظة ما كاينينش حتى حاجة ما كتبان لنا، حنا ثلاثة بينا، حنا باقي واحد هنا كلشي ماشي، واحد فين مسيب اخر كيعيط كيقول اشهد ان لا اله الا الله، كيقول له اسامة شهادة اخاي شهادة. سليمان مسكين كيقرا القران كيقرا، وهذيك اللحظة اخي صدام صعيب. انا ملي فطنت متهيداش واخا كيبان حتى واحد بحال واحد فين مشير. بحال اللحظة انا ملي فطنت جبت راسي الطبيب، جبت راسي الطبيب، جبت اخ سليمان كذلك مسكين هستيريا الله يحسن العون. حنا كنا عائلة groupe مع ديما مع بعضياتنا ديما بحال الخوت. واحد اللحظة صافي من نوض كان واحد بحال انا بحال على الحماق، جاو عندي ديك la marée، قال لي ولدي، قال لي كتب لك واحد العمارجي، قال لي حنا ملي جيناك جبدناك من تحت، سيدي كان حداك من بعيد عليك شوية شو قلنا مسكين، او لا حول ولا قوة. اخ سلمان واخ اخريف ما باقي ما كاينش الوجود ديالهم، نتمنوا الله عز وجل. اخر لحظة شفتي اخريف وسلمان؟ اخر لحظة هو اخريف كيقول لي اخي اسامة يصبر اخي يصبر اخي، مع الموسوشي يصبر، كيقول لي شهادة اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله، قدر الله ما شاء فعل. كنتو في البحر؟ انا بقينا 2 ساعات و 14 دقائق هكذا maximum، بقينا كنقاوموا ما كاين حتى واحد لا jet-ski، كنتمناو وكنغوتوا الله اللي خلقنا، ولكن هي شوف بنادم انه لا نشاركوا هادشي هذا كيبقى قدر الله عز وجل. نتمنوا الله عز وجل ان يبانوا ولا شي حاجة، وهذا ما كان. 2 ساعات و 14 دقيقة في وسط البحر. وسط البحر. انا بعدا بردنا كاملين، الناس ديالنا بردتنا، ما بقينا صافي فشلنا، بقينا فوق الماء مشينا. ما قالوا لكمش la marée كيفاش جاو عندكم، كيفاش شافوا؟ انا ما فطنتش اخي صدام، انا والسيد اللي كان حدايا كنا في واحد انا توفيت، الناس كيقولوا انا كنت توفيت يا اخي اسامه. السيد جبروه فوق الماء سليمان، التليفون ديالي وتليفون الاخوان ديالنا كاملين كانوا بقاو في اللانشا. حامد مسكين عارفكم، بدا كيصوني صوني و تا هما مساكن la marée، تا هما صراحة الله واحد المجهود بالليل، واحد المجهود جبار. ان الانسان، واحد النقطة اللي نوضحها، ان الانسان كيبقى يقول حنا حرقنا، حنا ماشي هذا الشيء هذا، حنا ولاد الكره. انا مؤطر اخ الرئيس والاخوان مساكن ماشي في ال domaine كره القدم لعابه. بنادم كيقول ان حرقنا حنا. قالب بكم. قال ما قلبنا bateau لا والو، حنا هودنا في الماء، القدر ديالنا هو هذا. حنا قسم ربي الله انا راه عشنا ديك اللحظة مدمرين. انا سلمى راه اخي راه حياتو كاملة معايا، اخرين ولا كاملين، راه الناس والله ما جانا ولا جانا. هذا ما كنطلبوا الله عز وجل. الساعة ما مستوعبش هادشي. ما استوعب، والله ما مستوعب هادشي هذا. كنشوف راسي انا 2 ساعات و 14 دقيقة هادي في الماء، ما كاينش واحد اللحظة خاي صدام، اقسم بالله فاش كنهضر على راسي انا ما كاين بقيتش صافي، برودة براسي بزاف صافي. حدايا بوبراني كان انا كان عقلي فين هو مع اخريف وسلمان وسليمان، اش كاملين كنا كنتعاونوا مع بعض. سليمان مسكين كيقول لنا صبروا، كيقرا القران بجوج، واخريف كيشاهد كيقول لي اخي اسامة صلاة، كنقول انا سلمت راسي لله، الله يرحم لك الوالدين ديالك، عندك والدات حماق، الله يرحم لك الوالدين ديالك. وهما شنو يقولوا لي؟ قال لا صاحبي، قال لا صاحبي، لا الشيطان قول شهادة صاحبي. جينا مجموعين على رجال مجموعين. انا ملي فطنت جبل صافي. سليمان في ديك اللحظة كان كيعمل محاولات يهبط ينقذ شي واحد؟ عمل سليمان مسكين، عمل واحد الجهد جبار، ما ديك السيد نقولوا له هو اللي نقذ. نقدني مسكين، وبحر مرون كيمشي، انا خصو يمشي عند لكن غالب الله بحر كبير عليه. كيهبط مور سلمان. كيرجع، كيبغي يرجع وبحر رونا صافي، تبعدنا راه بعطيتنا. انا ملي فطنت انا حدا بيني وبين سليمان شي 10 متر واخرف. نتمنى الله عز وجل ان يعثروا عليهم. اخ سلمان حتى هو اللي كيهدر، هو مسكين هو اللي كان كيقول لي اخي اسامة صباح، كنقول الله يرحم لك الوالدين ديالك، عندك الوالدة تحماق من عندك الماء. وهذا الشيء اللي كلشي كاين. الدعاء، كلشي كيقرا قران. كلشي كيقرا القران، كلشي الدعاء، وقدر الله ما شاء. نتمنى الله عز وجل خير والسلامة اللي كاين. علي ملي هضرت معاه ما قالكش واش ما قدرش يرجع عند؟ شوف ما عليه، انا ما عرفش، انا كان بات معايا، ما عرفش ان راه كاين لانش. وفي هذيك اللحظة خي صدام هو تماما انا كي هيستيريا كيدهاش وبحر ترون، ماشي انا بحر بحال مثلا كتبحر بلاي، انا كتبحر هيدا واحد العلو ماشي عادي، والله ما عادي. تقلب راس صارت لينا، صارت حامده كيعوم هما الدراع وطلعوا، صار جلس هو، صار اربعة بينا، هاي صارت لينا، قلنا الدراري تشرب صافي في بلاصتنا قسما بالله. والحاجة اللي في الراس ديالي ديك الشهادة وديك القران، كنقراو القران والدعوات وكلشي، كلشي كان كيفكر في الوالدين ديالو كلشي. انا كنقول يا ربي انه هي الموت لا موت، لا جات الموت منك يا ربي خرجني يا ربي، هي الوالدة ديالي ما تحمقش. وهو كيقول لي واحد اخر مسكين هو تا هو ما عرفناش دابا فين هو مسكين، كيقول لي اخي اسامة ها الشيطان اصاحبي، سمي الله، شهاد شهاد شهاد، وحنا كنعاودوا موراه. اسامة كيقرا القران واحد الصوت مرتفع، علاش ما كاين حتى واحد، حتى واحد. السلامة ديالك. الله يسلمك، ونطلبوا الله خير يا ربي الحبيب، ان الله عز وجل انا شي قدره من عنده ان الاخوان ديالنا يكونوا حيين، وهذا ما جميع الحالات. نطلبوا الله خير. الوالدين ديالو. الوالدين ديالهم، انا الام ديال سلمان انا بحال الام ديالي، هي رباتني في الحي ديالنا، واخريف انا صديق ديالي، راه عشنا طفوله. وبالليل من نهضروا واحد النقطه، انا بالليل مسكين قسما بالله انا ماشي بدا كيعاودنا على الظروف ديالو وهذيك، وانا سلمان واخريف خصني نصوفي الوالدي ونعمل هادي ونعمل هادي ونعمل هادي. ما هذه هي الدنيا، ونطلبوا الله خير اخي، ونطلبوا الناس يدعوا معاهم، يدعوا معاهم ان شاء الله، يدعوا مع ايوا نطلبوا الله خير. اخر مرة اخي صدام هي كنا في مارينا كنتمشاو وضرب فينا الهوا خمسة بينا، جا عندي قال لي اخي اسامة انا نعمل معاك شي فيديو نشكرك على هذا الشيء اللي كتعمل معانا، وريت لك الفيديو شفته، شكرا، قلت شفت صافي. اخر مرة هي هذيك اخر مرة دخلنا للدار، لا. على الوقفة اللي وقفت. على الوقفة اللي وقف معاه واحد بالليل. بالليل بحال هذه، بحال شي حام سينا من غادي كنقولوا ها الشيطان سلمى فين غنمشيو، حنا ديما مع بعضنا ان شاء الله، وغنشوفوك مزيان ان شاء الله في اتحاد السنين العام هذا. المنتخب. عيط لهم المنتخب فرحه ديالو. بحال دخلنا للدار كنكون الزرار كنلعب لاعبين، الدراري كتضحك معنا عاد. سبحان الله، ناضوا صلاو هو واخرف مع بعض الدرويش، صلاو هما واخرف. اخرف شنو قال؟ جا هما ويا قال غندخلوا نعسوا. الدراري هما ويا مشاو ينعسوا من الاول، مشاو ينعسوا. ناضوا الصباح مساكن هما اللي بداو كيعدلوا. صلاو الصباح. صلاو الصباح، بداو كيعدلوا الفطور. وسبحان الله، توكلنا على الله، انا قدر الله ما شاء فعل، ولا حول ولا قوة الا بالله. كانت اخر تواصل. اخر تواصل. غير واحد الحاجه، ان الوالدين ديالو ماشي واحد اللي قلت معاهم، واحد من كتجبر انا واحد الايمان في القلب ديالو في وسط البحر والموت دايرة بينا، كيشاهد وكيكون صحابه شاهدوا، الدراري شاهدوا قران. راه هذه معجزه من عند الله، ونتمنى الله عز وجل ان ربي يفرحنا هذا النهار هذا، ان يدهروه. هذا ما كان، واللي جاز من عند الله مرحبا بها ولا.